شكرا. الآن أعطي المنصة للسيد رالف، لديك الكلمة. سيد الرئيس، أعضاء المحكمة الموقرين، هو شرف كبير لي لأقف أمامكم اليوم وتمثيل جامعة الدول العربية. الشعب الفلسطيني حرم من ممارسة حقوقهم القانونية في تحقيق المصير على مر أكثر من 75 عاما في محاولة إنشاء دولتهم المستقلة. عندما بدأ هذا عقب الحرب العالمية الأولى، الشعب اليهودي لهذا الأرض كان 11%. تطبيق هذا في هذا السياق الديموغرافي تضمن التهجير القسري لبعض الشعب غير اليهودي الفلسطيني، ممارسة هذا التعريض وتعريضهم للمعاناة للفلسطينيين من غير اليهود، الهجرة لتلك البقعة من الأرض، وحرمان اللاجئين الفلسطينيين من حق العودة. كل هذا يساهم في ممارسات عنصرية ضد الشعب الفلسطيني من غير اليهود. هذا أدى إلى انتهاك كل الحقوق الأساسية للقانون الدولي، حق تقرير المصير، منع العدوان والإبادة الجماعية والجرائم ضد الإنسانية والتمييز العنصري، فصل العنصري والتعذيب. اليوم سأخاطبكم أولا بشأن انتهاك القانون الدولي من نظام الفصل العنصري المرتكب ضد الشعب الفلسطيني، ومن ثم عدم شرعية الاحتلال الإسرائيلي لقطاع غزة والضفة الغربية بما فيها القدس الشرقية منذ عام 67. سأبدأ بالتحدث عن الشعب الفلسطيني، الحقوق الشرعية لتحقيق المصير للشعب الفلسطيني بدأت من الالتزامات للمادة 22. فلسطين عقب الحرب العالمية الأولى كان من المفروض أن تحصل على حقوقها في دولة مستقلة وحقها في تحقيق المصير. المملكة المتحدة والأعضاء الآخرين مرروا هذا من ضمن الالتزامات لخلق مأوى لليهود. على الرغم من ذلك المجلس ليس لديه أي قوة قانونية لتمرير هذا، والأحكام ذات الصلة كانت باطلة. لم يكن هناك أي أسس لهذا. فشل المملكة المتحدة في تنفيذ الفلسطينيين في تحقيق تقرير مصيرهم. عقب ذلك أسهم هذا وتبلور في القانون الدولي للشعب الفلسطيني. هذا تكامل مع الحق الأساسي إزاء هذه البقعة. عام 47 تناقض مع هذا. في عام 48 فلسطين كانت قانونيا منطقة بشعب واحد يستمتعون بحق تقرير المصير.
على الرغم من هذا، دولة إسرائيل خاصة بالنسبة لليهود في عام 48 من خلال 78% 3/4 المنطقة مساهمين في التهجير للشعب الفلسطيني من غير اليهود. كارثة النكبة هذا كان انتهاك صارخ لحق تحقيق المصير للفلسطينيين. إسرائيل اعترف بها كعضوة في الأمم المتحدة على الرغم من هذا. إسرائيل واستمرارها غير قانوني قام الفلسطينيين في حق تقرير المصير لا زال مستمرا. نقطتان مهمتان: أولا، الفلسطينيون هجروا في عام 48 وجبروا على العيش في دولة من جماعة عرقية أخرى تحت سيطرة تلك الجامعة، يعاملوا كدرجة ثانية بسبب نشأتهم. ثانيا، الفلسطينيون الذين هجروا من تلك المنطقة ليس بإمكانهم العودة. هذه انتهاكات واضحة لحق تقرير المصير وإسهاما في فصل العنصرية. يجب إنهاء هذا على الفور. هذه النكبة التي استمرت لم تكن فقط هي الكارثة الوحيدة. في عام 67 إسرائيل استولت على 22% من فلسطين، قطاع غزة والضفة الغربية والقدس الشرقية للنكسة. استخدام القوى لاستمرار التحكم على تلك المنطقة منذ ذلك الوقت لأكثر من نصف قرن. الدولة تحكمت في كامل الأرض، ونظام التحكم العنصري توسع منذ ذلك الحين. حياة الفلسطينيين في الأرض المحتلة هذا يتضمن نفس انتهاكات للقانون الدولي، كمل بانتهاكات للأحكام المطبقة في هذه المنطقة المحتلة. أولئك الناس يتعرضوا لسيطرة عنصرية، لا يعاملوا كمدنيين. حتى في القدس الشرقية التي ضمتها إسرائيل، أغلب الفلسطينيين من غير اليهود ليس لديهم حق العيش كمدنيين. مثل ما هو الحال في إسرائيل، هذه الانتهاكات الصارخة تمثل ممارسة إسرائيل لسلطتها ووجوب إنهائها على الفور. على الرغم من ذلك، هناك أمر أهم يجب التعامل معه: عدم قانونية ممارسة السلطة بذاتها. حق الفلسطينيين في تقرير المصير يعني أن الفلسطينيين ودولة فلسطين ليست إسرائيل هي مستقلة على البقعة التي استولت عليها إسرائيل في عام 67. متضمنا ما قلته، المنطقة ليس لديهم الحق في هذا. على الرغم من ذلك، إسرائيل ضمت القدس الشرقية واتخذت أفعال عدة في الضفة الغربية أيضا، بما فيها المستوطنات. هي سياسة إسرائيل أن فلسطين يجب أن تكون ليس فقط
السلطة الوحيدة، ولكن أيضا السلطة الاستقلالية الوحيدة. هذا يتضمن انتهاك واضح لحق تقرير مصير الفلسطينيين وحق قانوني، Actualizing this through de facto and de jure purported annexation is first أولا a serious violation of Palestinian انتهاك صارخ لحق تقرير مصير الفلسطينيين، وثانيا because it's enabled through the use of force, لأنها مكنت من خلال استخدام القوة، on the purported acquisition of territory through the use of force لاستقلالية الأرض من خلال القوة في قانون استخدام القوة، وبالتالي تعتبر عدوانا. هذه الانتهاكات تمثل ممارسات الاحتلال، إقامة المستوطنات، الاحتلال بالتالي وجوده غير قانوني بسبب استخدامه للقوة في فعل هذا. لإنهاء هذا الوضع يجب إنهاء هذا، يجب إزالة جميع المستوطنات على الفور. على الرغم من ذلك هذا ليس الأساس الوحيد الذي يجب التعامل معه. يجب أن ننخرط بشكل أعمق في قانون تحقيق المصير وقانون استخدام القوة، بداية بتحقيق المصير. هذا الحق بالنسبة للبقعة التي احتلتها إسرائيل منذ عام 67 يجب أن تكون خالية من السيطرة الإسرائيلية، وبالتبعية الشعب الفلسطيني لهم حق قانوني للإنهاء الفوري للاحتلال، وإسرائيل لديها واجب قانوني لإنهاء الاحتلال. هذا الحق موجود لأن الشعب الفلسطيني لهم الحق في هذا. هذا لا يعتمد على الآخرين وموافقتهم على هذا، هو حق. whereby colonial peoples were ostensibly to be granted freedom only if and when they were deemed ready because of their stage of development determined by the racist standard of civilization. The anti-colonial self-determination rule replaced this with a right based on the automatic, immediate entitlement of all people to freedom. بحق كل الناس للحرية دون أي شروط. في قرار 1514 لا يمكن أن يستخدم هذا لتأخير الاستقلالية. الشعب الفلسطيني رفض بعض الصفقات، وبالتالي إسرائيل حتى مع هذا الافتراض الصفقات تضمنت خسارة لاستقلالية أراضيهم للشعب الفلسطيني. إسرائيل لا يمكنها المطالبة بالتنازل عن حقوق الفلسطينيين كثمن لإنهاء قمعهم للحرية الفلسطينية. هذا يعني استخدام إسرائيل للقوة للتخلي عن حقوقهم القانونية، وهو غير شرعي بالنسبة لقانون استخدام القوة، وأيضا مخالفة أي اتفاقية وقع عليها. الشعب الفلسطيني لهم الحق القانوني لرفض أي خسارة لأراضيهم. لهم الحق فيها قانونيا. أي رفض من هذا لا يحدث أي تغيير إزاء التزام إسرائيل الفوري لإنهاء احتلالها.
للتحدث عن قانون استخدام القوة. تحكم إسرائيل على الأرض الفلسطينية منذ عام 67 Its existential legality is determined by the law on the use of force. قانون استخدام القوة beyond the specific issue of annexation. يوضح عدم قانونية هذا. إسرائيل استولت على ضفة العربية وقطاع غزة في الحرب، وبررت هذا بالدفاع عن النفس. الحرب انتهت عقب 6 أيام. اتفاقات السلام بين إسرائيل ومصر والأردن تم اعتمادها. على الرغم من هذا إسرائيل تحكمت في الأرض واستخدام القوة ممكنة الاستيلاء عليها. هذا كان غير قانوني. الدول لا يمكنها استخدام القوة حتى في دفاعها عن النفس. في النهاية مع افتراض هذا أن الحرب كانت قانونية، تبرير انتهى عقب 6 أيام. على الرغم من ذلك استمر تطبيق هذا من الاحتلال في استمرار لاستخدام القوة. في عام 67 مع حق تقرير المصير الذي ذكر بشكل واضح في القانون الدولي، الدول لا يمكنها استخدام القوة في السيطرة على أي بقعة تم الاستيلاء عليها من خلال الحرب دون أي تشريع قانوني يبرر استخدام القوة ويبرر استخدام القوة في إعادة السيطرة. بالإضافة إلى ذلك هذا التبرير يجب أن يستمر واستمر لأكثر من نصف قرن. هذا لم يتحقق. ممارسة إسرائيل للتحكم على قطاع غزة والضفة الغربية من خلال استخدام القوة غير قانوني منذ الاستيلاء على هذه البقعة من الأرض. الاحتلال بالتالي مجددا يتواجد غير قانونيا ويستخدم القوة والعدوان